Oui، مكتب العلاقات مع المواطن، مرحبا بك. عسلامة. عسلامة. عسلامة اخويا. بربي عندي استفسار. اي خويا، مرحبا بك. تاع الاستفسارات؟ اي، احنا هم. برسمك شكون قتل شكر؟ القد يا خويا، القد قد. القد قد، لا حول ولا قوة الا بالله. باش شكون ذبح الجنود في الشعانبي؟ القد قد يا معلم، القد قد. بسم الله عليك. شكون اللي قتل الابراهيمي؟ شكون اللي قتل البرامي؟ القد قد يا معلم. باش شكون باش يراني المنتخب اذا كنت ترشحنا في ال coupe du monde؟ القد قد يا معلم. برسمك شكون معايا؟ لا possible، القد قد معاك. Oui، مكتب العلاقات مع شوية يا معلم، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. الو يا معلم، بشوية عليه. Oui. الو يا معلم، بشوية عليك. الو. C'est pas possible. لا عاد. Oui، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. شنو؟ اهلا وسهلا. شنو امورك؟ شنو احوالك بوجمعه، لاباس؟ ليش ما تفرسلك عني؟ لا، امورك واضحة عاد في الحوش، شنو رايك؟ الحوش كلمتك عليه البارح، والله سمح، هو مروح وكبير، فهمت؟ وعد ومضخم وواعد. اما ما فيش بلكون. شنو بلكون؟ ايش تعمل به يا معلم؟ منين باش نطيشها هني الشتيه بعد ما نكمل منها؟ شنو هي الحكاية؟ لا مش معقول هكا. Oui، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. الو يا معلم، عليه هكا. الو بشوية. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله يقعدوا ساكتين يا رب، يا رب يستر يا رب. Oui، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. عسلامة، انتم اللي تعملوا في العلاقة مع المواطن؟ اي، احنا نعملوا في العلاقة. غبي، عندي كلب. اي كلبة؟ كلبة. كبدة ولا كلبة؟ لا لا، كلبة، هي كبتي لا محالة. فهمت؟ احنا قاعدين في الدار نسمعوا في حس بوم بوم بوم، فهمت؟ خفت صغير كرتوش جاها diarrhée. لا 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 لا، ما تخافش مدام، ما تخافش، اخبر الكلبة نتاعك، قولها راهو ما ثم حد شيء، ما ثم حد شيء، هذاك juste عيد ميلاد عاملين فيه شماريخ، OK؟ وين هذا؟ في حي النصر، في حي OK، النصر. ميرسي، عايشك. OK، بسلامة. يا رب Oui، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. السلام. عسلامة. أنا يا خويا فهمتي قاعد في جريد، فهمت؟ طلعت تنحي، فهمت، شوية تشمر من النخلة. أنا جيت نلقى النخل، خليت المرأة مثقلة، فهمت كيفاه؟ مركز معايا. قلت لودي عبد الحميد، تعرف عبد الحميد ودي؟ اي. منين تعرفه؟ ها؟ تكذب ما تعرفهاش، حسيت وسيلة شنتي باش المرأة اللي هي أمها كي تولد يعمل ضربتين بارود في الهواء. خيني طلعت ناحية التمر من النخل. فهمت؟ نسمع في ضرب البارود، هبطت نلقى المرأة ما ولدتش، منين جا حس البارودة؟ لا شوف شوف، اسمع، شوف ايش نقول لك، حكاية هذه البارود راهو ما ثمش منها، هذا كل راهو صاير عيد ميلاد في حي النصر، شماريخ هذيك، شماريخ. شماريخ في عيد النصر، وانا في جريد كيف سمعته؟ يا ربي سهل، يا ربي حن علينا ابو حيد الاخرى. الو، عسلامة، مكتب العلاقات مع المواطن، تفضل خويا، مرحبا بيك. فهمتي واحد، فهمتي. اي فهمتك خويا. فهمتي واحد، فهمتي انا، فهمتي في الواحد. نعم. فهمتي واحد قاعد، فهمتي نسمع الصوت، فهمتي في فهمتي. شنو كيفاش تسمع؟ فهمت. انا قاعد فهمتي. نسمع في الصوت، فهمتي في الواحد. شوف انت منين تكلم فينا ساعة؟ نكلم فيك من فهمتي من البيت. يا معلم منين من البيت؟ منين تحديدا؟ اللي فهمتي معناها انا في البيت في الحومة. ايه الحومة فين بالضبط؟ فين ما توصل؟ قول فهمتي عاد، فهمتي من الاول عاد واحد. قول فهمتي واحد، انا قاعد في الجزيرة. شنو؟ جزيرة الأحلام تاع فهمتي واحد. إيه وين؟ شنو هي جزيرة الأحلام هذه؟ جزيرة فهمتي جربة. OK. شنو تسمعه؟ نسمع في صوت فهمتي في الواحد. يا معلم شنو اللي فهمتي؟ نسمع في صوت كرتوش في الفهمتي. OK خويا، تسمعني بالباهي توا؟ هاي في واحد فهمت. خويا هذاك راه ماهوش صوت كرتوش، هذاك عيد ميلاد في حي نصر قاعدين يعملوا في شماريخ، فهمتي؟ فهمتش؟ هيا مالا اقعد وحدك.